اهلا وسهلا خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي كلشي يكون بخير وعلى خير. اليوم بغيت نشارك معكم وصفه ديال تطويل الشعر والمعان ديالو، وصفه ديال تكثيف الشعر والطول ديالو. صراحه وصفه زوينه ومجربه مني شخصيا، غادي تعجبكم، غتلقاو عليها نتيجه زوينه. وكنتمنى يا ربي ما يحشمنيش. وتاني بعض النصائح بان ديما تبدلوا اللقطه ديال الوسادات ديالكم، ودلكوا الفروه ديال الراس ديالكم، ديما دلكوها اي نهار. تبقاو ديروا مساج للراس ديالكم، مساج مساج مساج، حيت كيعاون، حيت الفروه ديال الراس كتكون المسام كيكونوا كديروا لهم مساج، كيتحلوا المسامات ديال الفروه ديال الراس ديالنا. وثاني تغسلوا شعركم، ديما تغسلوه بالماء الدافئ، جامي تغسلوه بالماء السخون. الماء السخون كيهلك الزغبه، كيهلكها مزيان. وهذا، وتاكلوا الخضر والفواكه، اي حاجه خضراء، سلطه، اي حاجه خضراء تاكلوها. باش حيت حتى النوع ديال الماكله ديالكم، وتقدروا ديروا تحاليل باش تشوفوا النقص عندكم فاش، حيت لا درتوا الوصفات وما قدات لكم والو. ديروا تحاليل، شوفوا النقص عندكم فاش، باش تعرفوا تشوفوا مع الطبيب يدير لكم شي، يعطيكم شي دواء ولا شي حاجه باش تعرفوا داك الشيء عندكم مناش. ثاني لي ستريس والتخميم تخمام، وعفوا، والتفكير حتى هو كيقضي على الشعر. تخمام كيطيح الشعر، ما كيخليهش ينوض كان التفكير بزاف. ايوا نتمنى يا ربي كيف كنتمنى يا ربي يعجبكم من الفيديو، تلقاو على نتيجه زوينه على هذه الوصفه. ما غاديش نقطع الصوت، بغيت نخليه واخا شويه ديال الصداع ديال ولدي، سمحوا لي. وكنشكر جميع الناس اللي تابوناو عندي وداروا فيا ثقتهم. كنقول لهم شكرا لكم بزاف بزاف. والناس اللي باقا ما تابوناش معايا، دخلت ابونا معايا، وكنقول لهم مرحبا بك، مرحبا بكم كاملين. وكنتمنى يا ربي تشجعوني وتزيدوا تشجعوني باش مازال نقدر نعطي مازال، حيت كاينين شحال من حاجه بغيت مازال نعطيها ونفيدكم بها ونستافد حتى انا من معكم. حيت هاد القناه ديالنا كاملين ان شاء الله. كنتمنى يا ربي نكون عند حسن ظنكم، كنتمنى يا ربي نكون خفيفه عليكم، ما نكونش ثقيله. وشجعوني، شجعوا اختكم، شجعوها بزاف بزاف. وكنخليت لكم الراحه، وكنقول لكم السلام عليكم. وما تنساوش اللي عنده شي تفسير ولا اي حاجه كيبغي يسولني عليها، يخلي لي في التعاليق لتحت، غادي نجاوب عليها ان شاء الله. كنقول لكم مرحبا بكم عندي تاني. وما تنساوش تجمجموا لي الفيديو، جيم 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 جيم، وتعاليق ديالكم زوينه. وكنقول لكم السلام عليكم، الى الفيديو المقبل ان شاء الله. خليت لكم راحه ونخليكم مع الوصفه. دابا خوتي خواتاتي غندوزو للوصفه ديالنا. عندنا جوج وصفات، وصفه ديال تكثيف الشعر والطول ديالو. التكثيف هي باش يقوى لينا، باش يولي قوي، حيت كاين الناس اللي عندهم خفيف. الوصفه مزيانه لتكثيف الشعر. وعندنا بروتين طبيعي باش يطول لينا شعرنا ويولي يبري لينا، اللمعان ديالو يولي يبري. هاد الوصفه من الاحسن يديروها الناس اللي دايرين لي ماش بلا ما يديروها. كنحتاجو في الوصفه الاولى عندنا البصله، الماء ديالها بالاحسن تكون البصله الحمراء. انا ما عنديش البصله الحمراء دابا، ما موجودوش عندي، داكشي علاش بغيت نوريكم الوصفه بهذه البصله حيت ما عنديش الحمراء. وكنحتاجو الماء ديالها، وكناخذوا زيت اللوز الحلو 2 معالق، و2 معالق ديال زيت الخروع، و2 معالق ديال زيت الزيتون. انا دايره في هذه القرعه ديال الزيت حيت كنخدم بها، كنديرو هنايا. الطريقه دابا غنخلطوهم كلهم، غنخلطوهم وغادي نديرو بهم مساج على الفروه ديال الراس ديالنا. غنبقاو نديرو مساج شي 10 دقائق، مساج الفروه ديال الراس ديالنا. من بعد كناخذوا فوطه كنوضعوها في الماء المغلي ولا الماء الساخن اللي غندوشو به، كنخليوه حتى يسخن ونخشيوها فيه، وكنعصروها وكنديروها فوق الشعر ديالنا، كندوروها على الشعر ديالنا، كنخليوها ساعه. ومن بعد كنغسلوها. الصراحه النتيجه ديالها زوينه، مجربه من عندي انا شخصيا، غير جربوها وردوا عليا في التعليق ديالكم، غادي تعجبكم، انا متاكده غادي تعجبكم. ندوزو للوصفه الثانيه. كناخذوا هنايا صفار ديال البيض، غير صفار ديال البيض، ماشي البيض ديال البيض.
كناخذوا غير صفار ديال البيض. كناخذوا 2 ولا 3 على حساب الطول ديال شعركم. انا كندير 2 3 على حسب كل مره وشنو كندير. كناخذوا 2 معالق ديال زيت الكوك، كيف كتشوفوا زيت ديال الكوك ديالنا كناخذوا 2 معالق، وكناخذوا 2 معالق ديال زيت الزيتون، وكنزيدوا عليهم 2 معالق ديال اللوز الحلو. كنخلطوهم مزيان مع بعضياتهم. كنديروهم على الشعر ديالنا، كنخليوها ساعه وكنغسلوها. صراحه النتيجه ديالها زوينه بزاف. وكيف قلت لكم النصائح اللي عطيتكم في الاول حتى هما مفيدين، جربوهم. كيف قلت لكم التفكير حتى هو كيدير عنده اضرار على الشعر. البنادم كيخمم بزاف، بنادم اللي عنده لي ستريس والمشاكل حتى هو كيأثر على الشعر بزاف. وكثروا من الماء، كثروا من الخضر والفواكه، اي حاجه خضراء كلوها. وكنتمنى يا ربي يعجبكم هذا الفيديو. هذه الوصفه تلقاو عليها نتيجه زوينه يا ربي، وانا متاكده غتلقاو عليها نتيجه زوينه حيت انا كنستعملها وكنلقى عليها نتيجه زوينه. خلي دابا غادي نقول لكم السلام عليكم، خليت لكم الراحه، وكنتمنى يا ربي تشجعوني، تزيدوا تشجعوني مزيان حيت مازال كاين وصفات وحدين اخرين، وتزيدوا تشجعوني باش نزيد نعطي ونزيد نكبر القناه ديالي. ونتمنى يا ربي يكون خير من هنا لقدام يا ربي العالمين. وكنقول لكم شكرا لكم بزاف، وما تنساوش اختكم بلي كومونتير وجيم، واللي باقي ما تابوناش معايا يدخل يتابونا معايا، واللي مابوني كنقول ليه شكرا ليك بزاف ومرحبا بكم كاملين. واللي خصاتو شي حاجه يقدر يخلي لي في لي كومونتير تحت، واللي بغى يسولني اي سؤال يخلي لي في لي كومونتير تحت.